Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir le cours de Genesis et on va vous aider pour bien maîtriser le cours de la topographie et pour bien préparer au concours de travail, soit le concours du cadastre, soit le concours des agences urbaines ou bien le concours de l'immobilier. S'il vous plaît, خذوا واحد ستيلو ورقة وحاول تسد عليك في شي بيت وعطيني عقلك الله يجزيك بخير. سوي سير السلطان مني غتسالي هاد الفورماسيون غتكتب راسك ميتريزي مزيان لو كور ديال لا توبوغرافي واهم شيء ما محتاج تحفظ حتى شي حاجه سوا vous êtes un topographe ou bien vous avez un autre diplôme ما كاين حتى شي فرق. اليوم ان شاء الله غناخذ واحد التحدي وغنديمونطري لكم على ان الكور ديال الجي بي اس اللي كلشي كيقول عليه صعيب هو اصلا سهل، لان الصعوبيه ديال الكور ولا السهل ديال الكور ما عندها اوكين غولاسيون بالموديل، ولكن عندها واحد الغولاسيون بلا ميثودولوجي باش بريزونطينا داك الكور. لان بارفوا كاين دي بروف تيقريونا سوا المات سوا الفيزيك وداك الموديل كنحبوه، ولكن كاين دي بروف اخرين كيقريونا المات والفيزيك كيولي لنا بان المات كانه شيء مستحيل يتفهم. دوك لا ميثود اللي كان بريزونطو بها الكور هي اللي كتحكم في الاخر على الكور وكتحكم حتى على لي ديسيديون، لان كاين دي موديل واخا تكون صعاب ولكن ملي تكون بروف كيشرح مزيان راه اوتوماتيكمون كنحبوا ديك الماده وكنعطيو فيها مزيان. المهم اليوم ان شاء الله غنبداو بكور ديال جي بي اس وابري ان شاء الله غنشوفوا الكور كاملين. المهم on va commencer. GPS, on appelle Genesis, système global de positionnement par satellite. Tous les systèmes de positionnement basés sur des signaux émis à partir d'une constellation de satellites. قلنا tous les systèmes de positionnement. اش هما les systèmes de positionnement اللي كاينين دابا؟ جينيسيس هو سيستيم جلوبال وهذا جينيسيس. واش هما les systèmes de positionnement اللي كاينين؟ كاين جي بي اس، كاين كلوناس، كاين غاليليو، كاين بي 2. بالنسبه الجي بي اس هو واحد الجي بي اس ديال امريكا، غلوناس ديال الاتحاد ديال روسيا وغاليليو ديال الاتحاد الاوروبي وبيدو ديال تشاينا. المهم واحد ليكزامبل هنايا. بالنسبه للجي بي اس ملي كندويو على الجي بي اس راه كندويو على سيستيم ديال البوزيسيونمون ديال امريكا، ولكن ملي كندويو على الجينيسيس كندويو عليهم كاملين. المهم بحال الفرق، لان شحال من واحد كيسمع الجينيسيس كيصحاب شي الاخر. الجينيسيس هو سيستيم جلوبال دو بوزيسيونمون à partir d'une constellation de satellites. Constellation de satellites هما l'ensemble ديال لي ساتيليت اللي كاين في l'espace بكل بساطه en orbite autour de la Terre et fournissant une couverture mondiale. les orbites شنو هما les orbites هو التراجي ديال الساتيليت اللي كيدور فيه بكل بساطه. لا بيريود اوربيتال هي لا بيريود اللي كيسرق الجي بي اس باش يدير بحال السيركل هنا ويرجع لا بوزيسيون ديالو. سي بون. بالنسبه للجي بي اس، الجي بي اس repose sur une constellation de satellites de GPS qui permet à un utilisateur de se situer n'importe quel point du globe, toujours d'avoir un minimum de 4 satellites visibles. يعني أن لو بيت ديال هادشي كامل هو فين ما كنتي فوق شي بوان فوق في الأرض خاص توجور أو موان تأوبسيرفي ولا بيان تكون كونتاكتي مع 4 ساتيليت. علاش 4 ساتيليت بالضبط؟ Après, on va voir pourquoi. La position de l'utilisateur se calcule grâce aux signaux émis par chacun des satellites. أن la position ديالنا كتكالكيلا انطلاقا من هاد لي سينيو ديال كل ساتيليت. كيفاش كتكالكيلا؟ Après, on va voir comment إن شاء الله. هنا واحد comparaison entre les différents systèmes de positionnement. قلنا كاين جي بي اس ديال امريكا، كاين غلوناس ديال روسيا، كاين غاليليو ديال الاتحاد الاوروبي، وكاين بي 2 ديال تشاينا. بالنسبه لالتيتيد شنو لالتيتيد هو لا هوتور اونتر اليبسويد et la position du GPS. Il y a la différence d'altitude. L'altitude هو la distance entre GPS et ellipse، لان الارض ما تخدموش الشكل ديالها غير، ولكن في الدومين ديال الطوبوغرافي تخدموا على انها اليبسويد. بالنسبه للجي بي اس لا هوتور ديالو لا هوتور ديال الجي بي اس هو 20000 كيلومتر، غلوناس 10000 كيلومتر، غاليليو 23000 كيلومتر.
يبيدو 21000 كيلومتر. هاد لانكلينيزون شنو هي؟ واحد لونغل فورمي اونتر هاد لوربيت ديال الساتيليت. لوربيت شنو هو؟ لوربيت هو التراجي ديال الساتيليت اللي كيمشي فيه. اوكي، هي واحد لونغل فورمي اونتر هاد لوربيت ديال الساتيليت وهاد لو بلون ديكواتور ديال الارض. ابخي نشوفوا لي بلون كاملين ديال الارض في الكور ديال لا جيوديزي ان شاء الله. بالنسبه هنا لا بيريود اوربيتال. لا بيريود اوربيتال هي لا بيريود اللي كيستغرق الساتيليت باش يدير واحد السيركل ويرجع للبوان ديبار ديالو. وبالنسبه هنا بالنسبه للجي بي اس كيستغرق 11 ساعه و58 دقيقه، قلنا 11 ساعه وربع، غاليليو 14 ساعه، وبيدو 12 ساعه و53 دقيقه. بالنسبه لو نومبر دي بلون اوربيتون، لو نومبر دي بلون اوربيتون هو شحال كل مثل الجي بي اس عندهم بلون. بالنسبه للجي بي اس عنده 6 ديال لي بلون، وكل بلون فيه 4 ديال لي ساتيليت، صديق لونسومبل هو 24 كات ساتيليت بالنسبه للجي بي اس. بالنسبه لونس عنده ديال لي بلون غاليليو اكسيتيرا، يبيدو حتى هو ديال لي بلون. لو نومبر دي ساتيليت اوبيراسيونيل هما هاد لو نومبر ديال لي ساتيليت اوبيراسيونيل هما لونسومبل ديال الجي بي اس، لو نومبر ديال لي ساتيليت اللي كاينين فوق لوربيت اللي خدامين. كاين دي ساتيليت تيكونوا اوبيراسيونيل، وكاين دي ساتيليت تيكونوا ريزيرفي او كاو. شي ساتيليت من هاد لي ساتيليت برينسيبال وقع فيه شي عطب، في هاد الحاله كنجيب واحد الساتيليت من دوك الساتيليت اللي مريزيرفينهم كي رومبلاسي هذا. سي بون. كاين لو طون ديال الجي بي اس، ولو طون كامل خدامين بنفس الطون اي تي سي. وكاين لا ميزاجور دي فيميريد. شنو هما لي فيميريد؟ ابري اون فا فوار شنو هما لي فيميريد. المهم le bit del GPS شنو هو؟ le bien Genesis ou bien système de positionnement est fourni un nombre illimité d'utilisateurs à travers le monde. كيكون هو الهدف الاساسي ديالو هو كيفورني ولا كيمكن لحد العدد غير منتهي ديال اليوتيليزاتور، سواء مثلا عدد طوموبيل، سواء نزل، سواء طياره، سواء باطو، سواء اي حاجه كيخدموا بالجي بي اس. وهادو كاملهم الهدف ديالهم هو يديتيرميني لا بوزيسيون ديالو dans un système global et unique du lieu à tout instant et quelles que soient les conditions de météorologie. toujours تكون عندنا حل الفورماسيون ديال لا بوزيسيون ديالنا، لا فيتاس ديالنا، et le temps.